بحكيلك يا ولد. اسمع اسمع، هذا في مطعم بحايل. ياكذا مطعمكم بحايل، نحن بدالكم القهوة والمطعم، ايش اللي فيه بعد بحايل؟ اسمع خلنا حكيلك. اسمع يا مسلم، خلنا حكيلك يا مسلم. هذا مرة انا سويت يا ولد، انا خابر الشمام المام حقين بربرة. انت وش من طاعت عليها انت؟ فيك عرق مصري انت؟ عابي والله ما بيلك الا الخير. اسمع ياكذا بربرته. طيب خلاص، تبيني بربر تبيني اسكت لي. يلا ها اشوف. اسمع، هذا ابو مطعم حايل، انا اعلنت له مره، شوف مطعم كبير يعني حلو، حق رز يقدم حلو. خش في الموضوع دايركت، الله يجعل ابوك في الجنه. خش في الموضوع، في ذمتك يعني جيب ذبيحه بدل رز، اكيد رز معها. اي طيب، يقول كلم لي يا سعود القحطاني، يسوي اعلانات يجي بحايل. شوف، علشان امي ضحكت اليوم على سالفتك ذيك، لك اسد من عندي. انت ادفع الحين بس، انا حاتي لك الحين. اي الله اوكي، عشان والدي بس يضحك. خلي لك امك ان شاء الله. افتان، شفتي كيف هو يحب الاسد امه؟ ها اسلم. الله يجزاك خير. اسمع، انا في مطعم عندك رقم منسق، علشان امي مبسطه في الساعه 6:31 انا اعطيك اسد ونص. انبسط يا زميلي، انبسط، راح اضبطك. اسمع اسمع، حكي لك يا ولد، والله في مطعم بحايل تواصل معي، قلت بالله كلم لي سعود القحطاني، قلت خلاص بكلمك سعود القحطاني، انا ما اقدر اعطيك. خلاص خلاص، ابى اجي. صلي على النبي، صلي على النبي. انا بجي حايل زين، وبجي طلع عمر اصلا بروح المدينه. عبد الله يحييك، جيت حايل عند محلك بروح المدينه، جاهز عمرك. بسوي يا شيخ حفل تدشين ملعون والده والدين، لازم تجهز نفسك. حصل الله يرزقك ان شاء الله، وما نبي لك الخير يا سعود. بنكون في المدينه بعد يمكن اسبوع اسبوعين، خليك جاهز. الله يرزقك ان شاء الله. يعني لك تفتح خمس. ما عندي فرع، انت خابر ما في بنت اسمها شهد من الاحتياجات الخاصة ذيك اللي معنا؟ اي شاعر. ابشرك ضبطنا ذاك المحل الزين، وبيجي عالم وحفل تدشين ابن 66 كلب. بلا تفتحوا له محل؟ خلاص خلاص، اسبوعين يبي لها، اسبوعين محلها خلاص، محل الورد. انت شوف، حق مكة ما رحت، حق المدينة والله انت انتقع على طيارة على حسابي، تروح لين تجي هناك. اسمع وبعدها ببدا في مشروعك عاد انت. بعدها شوف شوف، والله وعد مني اول ما تروح هناك تخلص ذا راح اسوي حفلة تشين لك انت بعد بالذات. لا انا ما ابي تشين، انا بس ابيك انت بخير. يا بعد عيني خل مني، ترى انا ادري على بالك انت، على بالك اني مستحي. اسكت وخلها في الشحن. السلام عليكم. سعود يسلم عليك. يا بلال. مع السلامة. كويس.